الله وبركاته. اليوم نكملوا الكود ديالنا على موقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا ريزيستونس اون سيري اون باراليل. هاد الدرس هذا مهم بزاف لان اون باراليل انا عارف ان واحد 50% ما فاهميناش اكزاكتومون مزيان، وهاد اون باراليل ضروريه بزاف بالنسبه للدرس الجاي ان شاء الله، ديال واحد السيركوي ديال الريزيستونس كنحولو لواحد ايكيفالون وحده كيعطيك. هادي ديما كتكون في ليكزام، يعني الا كيعطيك واحد السيركوي عامر بشي 15 ديال الريزيستونس كيقولك حولو لواحد ريزيستونس ايكيفالون وحده. انت كتبقى تخدم خاصك تفهم اون باراليل اكزاكتومون مزيان، وخاص تفهم النو. اللي ما فهمش النو يمشي للبارتي الفايته ديال لا لوا دو نو. الوغ نشوفوا اول حاجه وهي اون باراليل. شكون هو التعريف ديال اون باراليل؟ ماشي اون باراليل يعني انهم متوازيين صافي كنقولوا انهم باراليل، لا، عندها واحد الشروط. الشروط ديالها الشرط الاول انه خاصو يكون لا طونسيون اللي بيناتهم هنايا في، كتبوها هنايا في 1 في 1 ما بين ار 1 و ار 2 خاصو يكون متساوي، عندهم نفس في 1 نفس الطونسيون. هذا هو اول شرط. ثاني شرط خاصو يكون عندنا الطرف الاول للمقاومتين مترابط بواحد النود كيف كنشوفوا هنايا، والطرف الثاني ديال المقاومتين مترابط بواحد النود. شكون هي النود؟ هو تقاطع 3 اليمون فوق 3 تيب ولا 3 العناصر. يقدر يكون ريزيستونس بوبين اي حاجه، يعني عندنا نوع هنايا ونوع مرتبطين في الطرف الاول والطرف الثاني ديالهم وعندهم نفس الطونسيون. هذا هو الشروط ديال اون باراليل. ماشي نقولوا اون باراليل يعني متوازيين صافي راه اون باراليل. غنشوفوا بعض ليكزومبل وبعض الاخطاء اللي كيوقع فيها الطالب. الو غنشوفوا بعدا المعنى ديال ايكيفالون. شكون هو ايكيفالون؟ الو اكزومبل غنشوفوا عندنا هاد الستيلو هذا. الو الا حيدنا له المغطى وبدلناه بهذا المغطى هذا ايكيفاليناه بهذا المغطى هذا، يعني ان ما تاثرش هذا الستيلو، فهمتي؟ هادشي اللي غادي نديرو بالنسبه لهاد السيركوي هذا. الو كما كنشوفوا عندنا واحد جوج ريزيستونس ايكيفاليناهم بواحد ريزيستونس وحده، حيث انه ما يتاثرناش السيركوي. اش معنى ديال ما يتاثرناش السيركوي؟ هذا هو اللي مهم، حيت يقولك البروف ان ايكيفالينا واحد الاليمون باليمون اخر، عرفت ان لو طونسيون، هاد الطونسيون في اس اي لو كورون ما كيتاثرش القيمه ديالهم. القيمه ديالهم كتبقى ثابته، كان كتساوي واحد امبير واحد فولت اي حاجه كتبقى هي هذه صافي. الوغ ايكيفالون ما كيتاثرناش اي ان و في اس صافي. لو كورون اللي عندنا في السيركوي ولو طونسيون اللي عندنا في السيركوي ما كيتاثروش الا درنا واحد الايكيفالون، بدلنا واحد الحاجه بحاجه اخرى. بحال هاد الاكزومبل بدلنا هاد جوج ريزيستونس بواحد ريزيستونس وحده سميناها ريزيستونس ايكيفالون. الوغ شوفوا شكون هو بعدا اون باراليل. كما كنشوفوا اون باراليل ماشي نشوفوا انهم متوازيين صافي تقول لهم باراليل، لا، كتشوف انهم مترابطين بواحد النو الاول، ها هي مترابطين بجوج بواحد النو وما كاين حتى اليمون بيناتهم صافي، ما كاين حتى اليمون. وهاد الجوجه هادي مترابطين بواحد النو اخرى ما كاين حتى اليمون بيناتهم. هادو اون باراليل. لا طونسيون اللي عند هادي هي هادي في اس وحده، سميوها في اس لان الطونسيون هي هادي، في اس هي هادي لان ما عندنا حتى اليمون. هادو كاملين بثلاثه اون باراليل، يعني في اس وحده عندهم صافي. هذا هو الشرط الثاني تحقق لنا، يعني ان نقدروا نديروا لها ار ايكيفالون صافي. السؤال اللي كتطرحوه شحال هي القيمه ديال ار ايكيفالون؟ دابا شوفوا هاد البارتي راه سهله. المهم اننا نفهموا شكون هي اون باراليل. شوفوا دابا الاخطاء اللي كيوقعوا فيها الطلبه بالنسبه اون باراليل. الو الاخطاء اللي كيوقع فيها بالنسبه للاون باراليل، كيشوف لك ان واحد جوج اون باراليل متوازيين كيكون صافي اون باراليل، لا، راه خاصهم يكونوا مترابطين في البوان الاولى، في النو الاولى، وخاصو يكونوا مترابطين في النو الجوجه. كما كنشوفوا في هذا الشكل انهم مترابطين في واحد النو الجوجه، ان هذا مرتبط بشي اليمون اخر ريزيستونس ولا اي حاجه، يعني هذا ماشي اون باراليل صافي. الوغ نقولوا هادشي الكور ديال واحد السيركوي باش نفهموه مزيان. الوغ نشوفوا واحد الاكزومبل بحال هذا. هاد البارتي هاد نهزو غير هاد البارتي هاد ار 1 و ار 2. بعض الطلبه كيقول لك انهم اون باراليل، لا ماشي اون باراليل. الا جينا نشوفوا انهم مترابطين في واحد النو الاولى، ها هي نشوفوا النو الجوجه كنلقاو انه بيناتهم واحد سورس، يعني انه ماشي اون باراليل، خاصو يكونوا ما بيناتهم حتى حاجه. نشوفوا الشكل الثاني ار 2 و ار 3. هاد ليكزومبل كما كتشوفوا ما متوازيينش،
متوازينش كيما في الماط كنقولوا انهم متوازيين، انهم ماشيين بحال هكا متوازيين، ولكن هما اون باراليل بالنسبه للسيركوي. علاش؟ لانهم مترابطين في واحد النو الاولى ومترابطين في واحد النو الثانيه. ها هو مترابطين في واحد النو الاولى ومترابطين في واحد النو الثانيه، وما كاينش بيناتهم اي اليمون اخر. الوغ انهم هذا نو وهذه نو، سي تري بيان، يعني ان هذا اون باراليل. صافي، يعني ان هذا اون باراليل. الوغ بعض الطلبه كما قلنا انه ان هاد ار 2 ار 1 كيقولوا انها ار ايكيفالون. لا غلطه، قلنا في البارتي فايته، قلنا ان ار 2 ار 1 ماشي اون باراليل، ماشي اون باراليل وماشي اون سيري، ما عرفناهمش. خاصنا نطبقوا واحد لا لوا اخرين باش نعرفوا واش اون باراليل ولا اون سيري. دابا نوصلوا ان شاء الله. الوغ دابا كما كتشوفوا ار 1 و ار 2 ماشي اون باراليل. علاش؟ لان بيناتهم واحد السورس، سي تري بيان. الوغ كما كنشوفوا في هذا الشكل هذا، ولا كما قلنا في هذه البارتي الثانيه، قلنا انهم ماشي متوازيين، ولكن في السيركوي اون باراليل، لان تطبق جميع العلاقات. وحتى لا طونسيون اللي عندنا هنايا كتساوي هاد طونسيون. صافي، هاد الطونسيون كتساوي هادي اللي طبقنا كنشوف لوا دو مايل غتعطينا الطونسيون. الا جمعنا هذا واحد المايل وجمعنا تعطينا هادي زائد هادي كتساوي هادي ناقص، الا خدينا اتجاه كتعطينا هادي ناقص هادي كتساوي صفر، وإلا جبنا هادي يعني ان هاد في كتساوي هاد في. صافي. الو دابا نشوفوا كيفاش نجبدوا العلاقه باش نحسبوا ار ايكيفالون. كاملين كنعرفوا هاد العلاقه هادي ديال ريزيستونس ايكيفالون. بغينا القيمه ديال ريزيستونس ايكيفالون شحال كتساوي؟ واحد ريزيستونس ايكيفالون كتساوي واحد على ار 1 الا سمينا هذا ار 1 زائد واحد على ار 2 زائد واحد على ار 3. هي هذه لا صوم اي 1 حتى واحد على اي، بحال هذا المثال عندنا اي 1 حتى 3، يعني واحد على ار 1 زائد واحد على ار 2 زائد واحد على ار 3. صافي، بالنسبه لهذا ليكزومبل. الوغ بالنسبه لهذا ليكزومبل نستنتجوا هذه العلاقه هذه بالتطبيق كنشوف روا دو مايل روا دو نو. صافي. الوغ نشوفوا اول حاجه، نشوفوا واش هذه اون باراليل ولا لا. كما قلنا اول شرط انهم خاص يكون عندهم نفس لا طونسيون. كما كنشوفوا ان هذه ما كاين حتى اليمون هنايا، حتى عنصر، وهذا وهذا، يعني ان لو طونسيون اللي كاين هنا هو هذا، وعندنا ان ما كاين حتى اليمون هنايا وما كاين حتى اليمون، يعني لو طونسيون اللي كاين هنايا هو اللي كاين هنايا. صافي، وما كاين حتى اليمون هنايا ما بين هذا وهذا، ما كاين حتى اليمون هنايا، يعني لي طونسيون هنا هو اللي هنا، يعني في اس كتساوي في اس كتساوي في اس كتساوي في اس، لان ما كاين ما بيناتهم حتى اليمون. الا طبقتي كيرشوف لوا دو مايل في هاد البارتي هادي تعطيك هادي كتساوي في اس، وعاوتاني تجي تطبقها كيرشوف لوا دو مايل في هاد المايل تعطيك هادي كتساوي في اس، وتجي تطبقها كيرشوف لوا دو مايل تطبقها تعطيك كتساوي في اس. اللي ما شافش كيرشوف لوا دو مايل يمشي يراجع. دابا نشوفوا كيرشوف لوا دو نو. الو اول حاجه في كيرشوف لوا دو نو خاصنا نحددوا نو اللي حنا في هاد البارطاج بغينا نستنتجوا هاد العلاقه. صافي. الوغ نشوفوا النو اللي نطبقوا هي هادي كما قلنا ان نو، هادي نو وحده. صافي، راه قلنا في البارطاج اللي ما شافش الدرس ديال نو يمشي يشوفها، هادي كاملها نو وحده. الوغ نطبقوا عليها كيرشوف، نكتبوها هنايا بالخضرا هكا، كيرشوف لوا دو نو. نطبقوا عليها كيرشوف لوا دو نو. شوف واش تعطينا. اش كتقول لنا كيرشوف لوا دو نو؟ كتقولك ان لو كورون اللي داخلين للنو كيساويو لو كورون اللي خارجين من النو. عندنا اي اس داخل للنو كما كنشوفوا داخل، اي اس داخل كيساوي لنا اي 1 خارج كيساوي لنا اي 1 بلس اي 2 خارج بلس اي 3 خارج. هادشي راه درناه في البارتي فايته، فهمنا شكون هي لا لوا دو نو. دابا نشوفوا لا لوا دو اوم. اش كتقولك لوا دو اوم؟ ماشي راه قلنا في الباك سي سامبل، علاقه مشهوره. الو كتساوي لنا لو طونسيون كيساوي لنا ريزيستونس فاش في لو كورون. سي سامبل، حنا عندنا لو كورون، يعني انها لو كورون شحال كيساوي طونسيون على ريزيستونس. الو يعني اننا عندنا هنايا لو كورون اي اس، هنايا اي اس اشنو عندنا الطونسيون ديال هذا هو في اس ما كيتغيرش كما قلنا، في اس يعني بلاصه اي اس غنغيروها في اس، والريزيستونس ديالها هو ار ايكيفالون. سي تري بيان ايكال ار اي 1 كما كنشوفوا هنايا اي 1 نسميو هذا ار 1
وهذا ار 2 وهذا ار 3. صافي. عندنا اي ان في اس عنده طونسيون حتى هو في اس، وهنا ار 1 ماشي ار ايكيفالون ار 1 زائد في اس حتى اخرى في اس على ار 2 زائد في اس على ار 3. صافي. هنا اش درنا؟ عوضنا اي ان بهاد القيمه لا لوا دو اوم. صافي. اي ان اش كتساوي لا طونسيون اللي عندنا هنايا في اس مقسومه على ار 1. في 2 كتساوي لا طونسيون في اس مقسومه على ار 2. في 3 كتساوي لا طونسيون مقسومه على في 3. سي سامبل، ساهله بزاف. الوغ دابا اش نحاولوا نديرو؟ غنحاولوا نعملوا ب في اس. شحال غادي يبقى معنا الا عملنا في اس؟ في اس هادي عملنا بها مشات تمشي مع الا عملناها تمشي مع هاد. سي سامبل. شحال غادي يبقى لنا؟ غتبقى لنا واحد على ار ايكيفالون كتساوي لنا واحد على ار 1 بلس واحد على ار 2 بلس واحد على ار 3. حنا استنتجنا العلاقه شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لاصون من اي ايكال 1 حتى 1 2 3 هادي 3 فوالا حتى 3 واحد على ار اي يعني هادي طن طن طن. صافي. كتساوي لنا واحد ايكيفالون. يعني هاد العلاقه هادي استنتجناها. سي سامبل. يعني الا بغينا نحسبوا القيمه ديال ار ايكيفالون سي سامبل تعطينا واحد على ار ايكيفالون كتساوي هادي كدير هادي زائد هادي زائد هادي كتجمعهم وكدير المقلوب ديالهم هو ار ايكيفالون. الوغ نشوفوا دابا الكور ديال اون سيري. اون سيري سي سامبل. بالنسبه لاون سيري سي فاسيل ساهل بزاف كما كنشوفوا عندنا ار 1 ار 2 ار 3 ار ان اون سيري. علاش اون سيري؟ يعني لان لو كومون اللي كيدوز هنايا ما كيتغيرش القيمه ديالو. اي اس اي ان هو الذي يدوز هنا هو الذي يدوز هنا هو الذي يدوز هنا هو الذي يدوز هنا ما كيتغيرش القيمه ديالو وما كاين حتى نوع بيناتهم يعني انه اون سيري وما عندهم حتى اليمون اون سيري اكزاكتومون اون سيري. الو اون سيري العلاقه ديالهم سي سامبل. قلنا ان ار ان حتى ار ان كان ايكيفاليوها بواحد ار ايكيفالون. شحال كيساوي هاد ار ايكيفالون؟ هاد ار ايكيفالون كيساوي لنا ار 1 بلس ار 2 بلس ار 3 اكسيتيرا بلس حتى بلس ار ان. سي سامبل. بالنسبه اون سيري ساهله بزاف ما كاين حتى حاجه باينه غير ما يكونش بيناتهم شي نو ولا شي حاجه كيكون غير نيت برونش كيكون انهم ار 1 مع ار 2 اون سيري يعني انها اون سيري. سي سامبل. ما كاين حتى حاجه ما بين ا و بي كنديروا لها واحد ار ايكيفالون هو هذا حيت كيساوي المجموع ديال هادو ار 1 زائد ار 2 زائد حتى الار ان. المشكله في اون باراليل شحال من واحد غادي يشوف العنوان اون باراليل اون سيري هادي وشي فاسيل هو راه فاهم داكشي سطحي ما فاهمش اون باراليل مزيان. لان اون باراليل الفرق ما بين واحد كيجيب 10 وما بين واحد كيجيب 16 في السيركوي انه كيفهم داكشي اكزاكتومون كيفهم لا باز ديال الالكترونيك مزيان. الا فهمتي لا باز ديال السيركوي مزيان داكشي الاخر غادي يجيك ساهل. يعني هذا الشيء كنطولوا فيه وكنبقى كيقول شحال من واحد راه كتعطلوا الفيديوهات كدير فيديو تسنى واحد 3 ايام كنجمعوا معلومات كنجمعوا جميع اللوكال اللي تقدر توقع فيهم. الوغ نتمنى لكم حد الموفق في الدراسه ديالكم. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان خاصه اون باراليل لان نحتاجوه في الدرس الجاي ان شاء الله. بالنسبه لواحد واحد السيركوي نعطيكم واحد السيركوي عامل ريزيستونس ونحولوه لواحد ريزيستونس ايكيفاليو بواحد ريزيستونس وحده. الوغ هاد البارتي اللي كتحط بزاف في ليكزام. نتمنى لكم حد الموفق في الدراسه ديالكم. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.